معنا شقة 5 غرف وصالة. طبعا هون نبلش عنا المطبخ جديدة صفر، بلكونة ممكن تصير غرفة طعام. طبعا عنا هون حمام السباحة، مطلع حمام السباحة والبارك، مكان ألعاب للأطفال. طبعا هون طالع جبل أولوداغ، نشوف جبل أولوداغ والمدينة، المولات قريبة من هون، الخدمات كلها موجودة تحت الشقة تماما. هون موجود عنا، هون عنا مول، ماركت، جمعيات. عنا حمام أول، غرفة، عنا هون صالة كبيرة. بالإضافة لبلكون موجود هون. مكان هون للغسيل، مكان عنا موجود هون للغسالة. عم نطلع على الدور الثاني. معنا هون أول غرفة، طبعا شوف مساحتها. غرفة 2، غرفة ماستر هاي مع حمام، بالإضافة إلى بلكونة، بلكونة صغيرة ومطلع على المدينة. حمام رئيسي، بالإضافة لغرفة رقم 2 فوق، غرفة رقم 3 فوق مع حمام إضافي كمان. مسبح مكشوف الكبار، مسبح صغير للأطفال، جراج السيارات.